السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. جيت اليوم نهضر لكم على هذا المكمل الغذائي سميتو ايما فيت فير. صراحة زوين بزاف البنات. بالنسبة اللي عنده مشكل ديال فقر الدم، مشكل تساقط الشعر، ضعف الاظافر اللي كيتهرسوا عليه الاظافر، اللي عنده تعب، ارهاق، عدم التركيز، الصراحة هذا المكمل غينفعكم بزاف. كيف كتشوفوا غني بالحديد، فيه حمض الفوليك، فيه فيتامين بي 12، فيتامين بي 6، فيه الزنك، فيه النحاس. يعني كاع هاد العناصر هادو راه مهمين بزاف، خص يعني يكونوا عندنا في التغذية ديالنا. بالنسبة الا ما قدرناش ناخذوهم في التغذية، راه هاد المكمل هذا غادي يفيدنا بزاف وغادي يوفر لنا كاع هاد العناصر هادو اللي كيف قلت لكم مهمين بزاف بالنسبة للشعر، بالنسبة للاظافر، تقوية الاظافر، بالنسبة لعلاج فقر الدم. صراحة زوين بزاف، وانا كنهضر البنات عن تجربه. هاد المكمل تجربته عاد باش جيت نهضر عليه. الصراحة زوين بزاف، واللي زوين فيه ان ممكن تاخذوه بلا استشاره طبية، بلا وصفه طبية. يعني كتاخذوه فقط، كتمشيو للصيدليه كتاخذوه اولا شي بالصيدليه. انا كنت خديته من الصيدلية بشي 100 درهم، ولكن راه ممكن تلقاوه في شبه الصيدلية باقل. بالنسبة لهذا المكمل الغذائي فيه 30 كابسول كيف كتشوفوا معايا، 30 حبه، كيدي لكم شهر، الصراحة مزيان. وفيه هذا بالنسبة للكبار، كاين حتى بالنسبة للصغار، عبارة على sirop. الصراحة زوين بزاف بالنسبة اللي عندهم الاطفال ديالهم تيعانيو من عدم التركيز اولا ضعف المناعة. الصراحة المكمل تيقوي حتى المناعة للاطفال. كذلك كيف قلت لكم اللي عنده فقر الدم، اللي عنده عدم القدرة على التركيز. كنعرفوا بعض الاطفال كيكون عندهم عدم القدرة على التركيز، هذا المكمل هذا غادي ينفعهم ان شاء الله. كيف شفتوا غني قلت لكم يعني بعناصر غذائية اللي مهمة، ما فيهش شي حاجة خايبة. يعني هاد العناصر كلها زوينة بالنسبة للصحة ديالنا. نفتح لكم تشوفوا كيفاش كيجيو هاد ال comprimés. كتكون فيه 30 كيف قلت لكم 30 حبه، كيدي لكم شهر. وصراحة ما غاليش بزاف كيف قلت لكم، في شي بالصيدليه راه ممكن تلقاه اقل من 100 درهم، تلقاو شي 85 درهم تقريبا. les capsules كيجيو بحال هكا. بالنسبة لطريقه الاستخدام ديالو اولا طريقه الاخذ ديالو، كتاخذوه في الصباح بعد الفطور، كتاخذوا حبه كل نهار. صراحة زوين بزاف البنات، خصوصا البنات اللي كيعانيو من تساقط الشعر، غينفعكم بزاف البنات. كنهضر عن تجربه، انا كنت يعني من بعد الولادة والرضاعه كانت تطيح ليا شعري بزاف، فخديته صراحة ما بقاش عندي داك المشكل ديال تساقط الشعر. كذلك حسيت حتى الاظافر ديالي يعني ولاو قويين، ما بقاش يتكسروا ليا دغيا. وسبحان الله العظيم حتى البشرة ديالكم كتحسوا فيها واحد النضارة، واحد الحيوية. كيف قلت لكم بالنسبة للاطفال كيقوي المناعة. اذا نتمنى تجربوه، اكيد غادي يعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب like، واللي مازال ما اشترك كنتمنى يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يتصل ديما بالجديد. وفي امان الله.